واحد مثلك واطي. ليش تخنق؟ بعده عم بعصب. اتركني معلمي، فيش كل خليفي. غريب ركو. عمي افراطي ارجع لورا وما تدخل. ها اذا كان ما في الا غير النادي للكراكون. نادي لمين ما بدك حبيبي؟ سيدي يضرب الكراكون واللي مستلم الكراكون كمان. ماجد روح نادي للكراكون. يلا واحد ياكله. بعده عم بعصب. هلا فرجيني ايدك. هلا بيكون غريب عارف كيف يتعامل مع مرزوق مشان اثنيناتهم يفوتوا على الكراكون. سيدي ربي يسر ولا تعسر. هذا اللي بدنا اياه. يا مختار، يا مختار، الحق يا مختار، الحق. شو في مستر، شو في؟ غريب ومرزوق علقانين مع بعضهم. شو هالحكي هذا؟ لك مو بس هيك، رح يروحوا بعضهم كمان. لا لا ابو عامر، شو حكايته هذا صارعة؟ كل يوم بيعمل لي خناقة مع حدا. صدقني ما بعرف يا ابو حسني. شو مختار؟ ما بدك تروح تشوف شو القصة وتحل المشكلة؟ ابو عامر قوم لنشوف شو الحكاية. ماني رايح ولا بدي حل مشكلته، هذا واحد واطي ونزل من عيني، كل يوم عم بيعمل لي مشكلة. إيه قوم ابو عامر، بركي بتقدر تهدي شوي، قوم. لا حول ولا قوة الا بالله، شري. لعم شي السيرة تقول الخناقة مو بحارتنا. يا سيدي